السلام عليكم يا أصدقاء. السلام عليكم يا أصدقاء. قل السلام عليكم. السلام عليكم يا أصدقاء. اليوم سوف نتسابق في لعبة استكشاف أسماء الحيوانات البحرية. وهناك واعران. هناك بطلان. هناك ثلاث أبطال وهما محمد وفاروق ويوسف وأبي. يلا إذن السؤال الأول: ما اسم هذا الحيوان البحري؟ أنا أبي. أنت فاروق. يلا قولي شنو اسم هذا الحيوان؟ فخمة. وفاروق حاب يجي يقول باش دغيا قول لنا انت. يلا بالزربة انت غسلك. يا محمد خلي فاروق يبقى يجاوب صافي. يلا فخمة. قول يوسف فقمة. لا. فقمة. لا. يلا نشوف واش بصح فقمة. واو صحيح. دابا فاروق، ما اسم هذا الحيوان فاروق؟ كروبيت. ماشي كروبيت حبيبي، هذا سميتو روبيان. روبيان. واو. ما اسم هذا الحيوان؟ حبار. بالحاء والباء والالف والراء. جميل. دابا فاروق، ما اسم هذا الحيوان؟ بطريق. قول يوسف بالطريق. شوفوا صح ولا لا؟ واو. ما اسم هذا الحيوان؟ صدفة. هاي صدفة. ما اسم هذا الحيوان؟ شفنين بحري. شفنين بحري هو سمك الراي، ولكن تسمى الراي اللاسع ولا الراي اللساع. حيت كاين في الرايات كاين اللي كتضرب بالضوء. يس. ما اسم هذا الحيوان؟ مرجان. ولا هذا الكائن البحري، هذا ماشي حيوان، هذا كائن بحري. اخطبوط. هذا اسمه اخطبوط. مرجان. مرجان. اخطبوط. محمد عنده خطأ، دائما عنده خطأ. فاروق دائما صحيح. قوي. لا شنو هذا الحيوان؟ ما اسمه هذا الحيوان؟ نجمة البحري. نجمة البحري. يوسف وين؟ شكون هو هذا السمكة اللي عندها السيف؟ قلت سمكة أبو سيف. هذا كيتسمى إما سمكة السيف أو سمكة أبو سيف أو سمكة السياف البحري. راح نختارها. هذا سهل، هذا الربيع ديال البحر. سميتو بالعربية؟ طحالب. بحال الربيع ديال البحر. بابا حسب الفارق واعر. لا فاروق هو اللي واعر. لا انا غادي نجاوب. انت واعر غير شويه. بجعة. هذا طائر بحري كيتصرف في البحر وكيمشي ياكل الحوتات. جميل. فهمتوا؟ بجعة. بجعة. شنو هذا؟ هذا سهل. انا طاير. شنو هذا؟ حوت. محار. نشوف واش حبار. واش حوت هذا؟ لا. خطأ. واش هذا سلاح في هذا البحر؟ هذا محار. هو اللي صحيح بوحدو. محار. هذا غير شنو هذا فاروق؟ مهرج. لا هو فاروق هو يجاوب صحيح. يلا فاروق قول شنو هو يجاوب صحيح. سرطان البحر.
انت قلتي محار، اذا صحيح عندك محار، ولكن دابا هذا شنو هذا؟ سرطان البحر. هذا ماشي فقمة، هذا ماشي بجاعة، هذا ماشي سمكة المهرج، هذا سرطان البحر. سرطان البحر. واو. وهذا شنو هذا؟ سرطان. نبركوا عليه؟ واو صحيح فاروق صحيح. تقبل منه. ايه محمد ما محسوبش محمد. لا انا واعي. انت واعي على شويه. لا انا احسن منه بألف مرة. لا يوسف شنو هذا؟ انا اروع انسان على كوكب الارض. هذا قنديل البحر. قنديل البحر. قنديل البحر. قنديل البحر. انا قاعد اشوف سميته. صحيح انا صحيح. فاروق صحيح. اشوف صورة قرش. هذا شنو هذا فاروق؟ اللي قرش. القرش هو اللي كيعض. سيضربني. محمد حبيبي يجي تساشي باش نسمعوك هنا. شنو هذا فاروق؟ سلحفاة البحر. سلحفاة البحر. كاينه السلحفاة العادية اللي كتكون في اليابسة في الأرض، وكاينه السلحفاة ديال البحر اللي كتعوم. هذه سلحفاة البحر اللي كتعوم هذه. أنا إذا جا عندي سلحفاة نهز لي عظمها. ما عندهاش حبيبي، عندها شوية عظمة، عندها ديك الصدفة ديالها حتى هي. نهز لها الصدفة. شنو هذا؟ حصان البحر. شنو هذا؟ حصان البحر. حصان البحر. شي بحر. حصان عادي عنده 4 رجلين، هذا عنده غير 1 رجل مدورة. شنو هذه؟ سمكة. وهذه السمكة مشوية ولا مقلية؟ هذه باقة حية. مقلية. لا ناخذها. شو عادية سمكة. أنا هو اللي كيعجب فاروق، هو اللي يعجب فاروق. شنو هذا؟ دولفين كيعجب فاروق هذا. زيد شنو هذا؟ سمكة المهرج. سمكة المهرج. سمكة المهرج. البهلوان. صحيح. واو فاروق ربح معنا اليوم، فاروق ربح بزاف. سلوى. هو